It's mutated. It's quite possible you're highly contagious. Don't talk to anyone. Don't touch anyone. We're working very hard to find out where this virus came from. عندما تغيب الأدلة والبراهين تكثر الاحتمالات والفرضيات. هناك 3 فرضيات لكوفيد 19 وكيف ظهر على الساحة. الأول شيء طبيعي، وهذا أكثر شيء يميل إليه الباحثين والعلماء كسابقيه من الفيروسات. السبب الثاني سلاح بيولوجي مستبعد تماما، لا من قبل باحثين ولا من قبل دول. أضف إلى أنه جميع الدول بلا استثناء تأثرت بهذا الفيروس سواء اقتصاديا أو بشريا أو صحيا، وخسروا كثير من الأرواح على مستوى العالم. أضف إلى ذلك أن الكثير من الباحثين والعلماء وأوراق البحث المنشورة أثبتت بأن أي فيروس معدل جينيا يتم ملاحظة التعديلات الجينية عليه. هذا لم يظهر في كوفيد 19، بالتالي مسألة سلاح بيولوجي أو هذه الفرضية مستبعدة تماما، لأنه لا يوجد أي دليل على هذه الفرضية. الفرضية الثالثة أنه خرج من أحد مراكز أو مختبرات الأبحاث في ووهان. هناك مركزين أبحاث، واحد 600 متر قريب من السوق يعني حذفة عصا، والثاني 16 كيلو متر يبعد عن السوق. اللي قريب يهتم بدراسة الأمراض ومكافحة الفيروسات، وفي عينات لبعض الفيروسات خطيرة لكن ليس بخطورة المعمل الثاني أو المختبر الثاني. الثاني فيه من أخطر فيروسات العالم تتواجد في هذا المختبر. المعامل هذه محط تساؤل لسببين. السبب الأول موقعهم، قربهم من السوق. أي واحد من الباحثين يعمل تجارب يطلع ياخذ غرض من السوق ينقل الفيروس بدون ما يعلم. السبب الثاني، المعامل هذه وسائل السلامة المتبعة كان محط تساؤل من عام 2018. طريقة التعامل مع الفيروسات خطرة جدا، ولا بد الحذر تماما في طريقة اللبس، في طريقة اللمس، في طريقة التعقيم. كل شيء من إلى لها بروسيس ولها طرق معقدة. خلونا نشوف مع بعض واحد من الباحثين من نفس المعمل اللي قريب من السوق اللي 600 متر، طلع يجمع عينات من أحد الكهوف في نفس الولاية لمدينة ووهان، وكيف كان تعامله مع الوضع. 没有手机信号，没有补给，是真的害怕，怕感染，怕迷路，因为你发现病毒的过程，也是最容易被病毒感染的过程。这是一场没有硝烟的战斗。你再把它拉开，就是这样，一定要把这个洞封死。出来一个，哺乳动物里面唯一能够飞翔的一个动物。标本它把网抓破了以后，我们来做采集标本，然后做它携带的一个病毒的研究。好，发现一个蜱虫，这是长腹硬蜱，非常特殊的一种蜱，别的地方抓不到。 طيب زي ما شفنا طريقة تعامل الباحث في جمع الفيروس وتعامله مع الخفاشات ما كانت سليمة 100%، مما زاد الشكوك ان الفيروس احتمال خرج من المختبر بسبب تعامل بعض الباحثين مع الفيروسات. أضف إلى ذلك ورقة بحث تم نشرها تشبه عينة تماما في المختبر بعينة كوفيد 19 تشابه 96%. الاختلاف فقط 4% للجزء المسؤول عن انتقال الفيروس من الخفاش إلى البشر. طيب كيف ممكن هذا يصير وتتغير 4% وينتقل بين البشر؟ لابد أن يخرج الفيروس وينتقل إلى حيوان وسيط ثم يتطور وتتغير 4% وينتقل إلى البشر. كيف ممكن تثبت أنه طلع من لاب وكان هو السبب الحالي؟ لابد أن توفر 3 عينات. العينة الأولى من المعمل تطابق عينة من أحد الحيوانات في السوق، تطابق عينة من أحد المرضى الأوائل في مدينة ووهان. طيب زي ما نعرف صار تنظيف وتعقيم للسوق في بداية جانوري. كيف ممكن تتوفر الأدلة الثلاثة؟ صعب إلى الآن، لكن ما زال البحث عن هذا يرجعنا للفرضية الأولى أنه شيء طبيعي سواء ظهر من أحد الكهوف أو ظهر في سوق الحيوانات المحلي في أحد الحيوانات وانتشر إلى البشر. ليش؟ لأن ما توفرت الأدلة الكافية.
ما زال البحث جاري من بعض الدول انه يثبت او يجدوا معلومات انه طلع من معمل، لكن الان لا يوجد اي دليل قاطع. نرجع الى انه خرج بشكل طبيعي وانتشر بين البشر. طيب كيف الفيروس اثر ولا زال يؤثر على الاقتصاد العالمي ككل وعلى اقتصادات الدول وعلى اقتصادات الافراد، وكيف ممكن انا وانت نطلع باقل الخسائر؟ كل هذا راح نناقشه في الجزء الثالث. خلوكم قريبين ولايك وسبسكرايب. السلام عليكم.